تحية وسلام لأحلى مشاهدين على اليوتيوب، تلاقيكم من قلب القلب. شلونكم، شو اخباركم؟ عساكم طيبين ومرتاحين وبأحسن حال وبأفضل حال يا أحلى متابعين على اليوتيوب. حلقة التحدي، تحدي شنو؟ مارسيل تشد عيني وتربطني بال tape، تلف علي tape يعني بحيث انه ما تخليني اتحرك، او اني كذلك اسوي بيها هم اشد عينها والفها بال tape اللي هو هذا ال tape، هذا tape وهذه الوصلة، اشد عينها واربطها بال tape، او هي تشد عيني وتربطني بال tape، وراح اشممها شيء اذا عرفته انه هي تفوز بنقطة واني اخسر. خلينا نشوف من راح يربح بهاي الحلقة. اذا عجبتكم هاي الحلقة لا تنسون تشتركون بالقناة وتشوفون باقي الفيديوهات. من اللي يبدا، انا لو انت؟ لا، كل مرة اني، هالمرة انت. هسه راح مارسيل تبدي، راح هي اللي جاهز؟ ايه. يلا. هسه اني حاليا كملت، شديت تيبت احمد بال tape، طبعا هو والكرسي عم تصير نفس الرجل الالي. وشديت عينه، هسه باعوا اتحرك احمد. كم شبعتني كتل. ايش قد هاي احمد؟ الساعة صار كتل. ايش قد هاي؟ ما اشوف. كملنا من عنده، هسه نبدي. بس مو تسوين بيها شيء. ها؟ مو تسوين بيها شيء، ترى زين عليك. اسوي بيك شيء؟ احنا غير نلعب هاي اللعبة واحد يشم اللاخ. يلا انت وجهني قامت. ايش دا تسوي يا معودة؟ لحظة. هذا تسوي بدون شنو احمد؟ انا ما لا احب شغله ولا مقلب، تدرين بي ما لا ندري بيك يا. ايش دا تسوين؟ دا اجيب الشيء. بروح ابوي ايش دا تسوين؟ معودة بعد ما العب، بطلت وقت. لحظة. اي مو ادري شنو هو. يلا. هسه انت جاهز؟ احمد جاهز؟ هذا نام. معودة يلا. لحظة. جاهز؟ احمد جاهز؟ قل ايش تسوي؟ اوكي لحظة، ايش تسوين؟ راح اشممك. اوكي احنا اتفقنا الشيء. هذا شنو؟ وينه؟ هذا شنو هذا؟ شوفه. شنو احمد؟ ما اشتمه. ما في شيء اشتمه. شنو هذا؟ شاي؟ اسهل عملية طريق الكيكة. لا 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 اسهل طريقة تحضير عملية الكيك. الزيت. طب قليل من الزيت. قليل من الطحين. لا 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 مارسيل، لا لا اختنقت مارسيل. وبيضة واحدة. لا مارسيل، لا لا مارسيل. اسهل عملية تحضير الكيك. يا زين؟ احمد شو مسوي بيه؟ تدرون انتو شالع قلبي وحارق قلبي، وتدرون وانا قلت لكم ما تتذكرون بالفيديو، تتذكرون بالمقلب اللي سواه بيه بالفيديو، قلت له بسيطة. بس شوف يا احمد، اذا ما راح اسوي فيك. اي. ها؟ اذا ما اخلي المشتركين كلهم يضحكون عليك، شوف شو راح اسوي. شو راح اسوي يعني؟ وتانيت هذا اليوم على نار وجاي. واذا عجبكم الفيديو واذا عجبكم هذا المقلب باحمد وتدرون هو حارق قلبي، وصلوا هذا الفيديو عدد من اللايكات على مود يعرف انتم وياي على ضده. okay، مو تنسون اسهل طريق تحضير الكيك. ها احمد، هذا شنو ارياحه؟ دبت حيلي، خرب يومك، دبت حيلي، دبت حيلي. شلوني؟ انتقمت ولا لا؟ دبت حيلي، خرب يومك، دبت حيلي. يمك حياتك. بس احمد، تدرون انا درت لك كلش فوائد للشعر، يعني بيض على زين مضحين. لا بعد الشقة وياي. ها؟ لا بعد الشقة وياي. انا شفت الشقة. بعد الشقة وياي. خرب. يلا. بعد الشقة ساعة حتى هذا الفيديو ممنوع تنزلينه. يا ممنوع تنزليه على اليوتيوب. يا شنو عينه ما سوى بيا شوية؟ خرب. دبت حيلي، دبت حيلي، ايش بيك؟ دقة خلي نظفيني بشعرك. دبت حيلي، خرب. دبت حيلي. احمد، انا بنية مو ولد. لحظة. ايش سويت؟ راح استخطيه، راح افتح عيني اشوف مظهره. ما اقدر افتح عيني، ما اقدر. لحظة، راح امسحك. ما هذا. سامحني سامحني. ما تشوف، لا ما اقدر افتح عيني، ما اقدر افتح عيني، ما اقدر. دهن دهن. والله؟ اوه لا. والله؟ لا ما ارسل. بس تدرون رايت له صورة؟ ما ارسل. راح ناخذ سيلفي انا وياه. ما ارسل. اي ما ايوه وياه. لا لا ما ارسل، لا لا. وراح اخذ سيلفي بالتليفون مالتي على مود تطلع. يلا احمد. بس مارسيل راح اسوي بيك مقلب، لا اخلي تعرفين شنو وين؟ اخلي العالم كله. يلا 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 سيلفي سيلفي، ابتسم. ترتب. لقيت. بس انا احب يا مارسيل. احمد، تدري اسهل طريقه انا شو طلع هذا؟ شو طلع هذا؟ بدي على كويس ما يساعد. انا اكلك ذبيت على شعري انا شربة بطيخ وبيض وطحين وبعد على شعري. شنو ذبيت على شعري؟ هسه مقدمه. يلا منعزل. عفو نايم. مرحبا شباب، شلونكم؟ عساكم تكونون بخير اينما الله، اينما كنتم، اينما كنتم. لا هاي قوية. What the fuck? Are you serious? والله يا جدي زلت انسان. شنو اينما كنتم؟ شنو صار فصحى انت؟ وين قاعدة؟ بليبيا؟ انت قاعدة بليبيا؟ اينما كنتم؟ اينما كنتم اعزائي المشاهدين سوف بدا يعيب. هسه زلة لسان. طبعا بس يعيب، ما يقبل زلة لسان. شنو رايك انت؟ شو تلقى معي اني وجندول المسؤول؟ يابا ترى ما نسوي احنا مسلسل. مقدمة، يلا معودين. يلا 1 2 3. حطوا تحت قلبي الكواليس. كمل كمل. قد لحيت. هذا مسلسل حلو. لا الله الشيطان. مرحبا اعزائي المشاهدين، سوف نبث.